السلام عليكم، رمضان مبارك كريم. والله الا يسمحوا لي راه قتلني رمضان انايا. ايوا الحمد لله على كل حال، تنتمنى تدوزوه بخير وعلى خير. نبداو في هاد النكيتات هادو. قال لك اسيدي واحد السيدة بغات تجرب راجلها، شكات فيه بان تاي يخونها وداك الشيء. المهم هي تدور ليه في التليفون، قالت ليه الو، قال لها الو، قالت لي واقيلا سيدي راني غلطت في النمره. قال لها لا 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 لا، بالعكس بالعكس، جيتي في النمرة هي هذيك. قال لها يمكن لي نتعرف بك؟ قالت ليه لا، ولكن لابد نتعرف بك، واش انت مجوج ولا ما مجوج؟ قال لها لا بالعمى. قال لها واش انا مجوج؟ قالت لي هياك ما مجوج؟ قال لها لا، المراة ديالي راه مات ليا شحال هادي. ايوا قالت ليه مزيان. قال لها شكون انت، شنو سميتك شنو؟ قالت ليه شكون اللي حطات لك الغدا قبيلة؟ وهو يشوف فيها ويقول لها شكون معايا؟ قالت لي المرحومة يا مسخوط الوالدين، المرحومة هادي. قر قر. السلام عليكم. قال لك اسيدي دار واحد المقارنة ما بين الراجل والمراة. لقاو المراة فاش تكره الراجل ديالها تتكره الرجالة تاع الدنيا كاملين، اما الراجل فاش يكره المراة ديالو تيوليو عزيزين عليه العيالات تاع الدنيا كاملين. قال لك اسيدي واحد الراجل ومرتو كانوا صايمين، ايوا مأثر عليهم رمضان معنا الكريمة. ايوا حطات المراة الفطور، هو يجي الراجل هو يقول لها فين هو الفطور؟ قالت لها ها هو، مالك ما تتشوف شحال الفطور؟ هو يقول لها هذا هو الفطور، هذا راه قال لها راه كان بايت، هذا راه ديال البارح كان بايت. قالت لها مالو كان بايت في الزنقة؟ راه كان بايت في الثلاجة. على عواشر مبروك اسيدي، والله يكمل هادشي اللي بقى في رمضان ان شاء الله بخير وعلى خير، الله يشافي كل مسلم. شكرا، الله يعاونكم.